سلام. صافا كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ اليوم الجمعه، يلا دخلت من الخدمه تاع العشيه هادي دابا اكزاكتومون. انا نقول لكم شحال الساعه، راهي 7 قل قسمين ديال العشيه. يلا دخلت من الخدمه الحمد لله الويكاند. دونك جبت معايا غير شي تخربيقات. واليوم الا كتاب علاش بديت لكم هذا الفلوق داير معايا مول بيت النعاس غادي يجيبوا ليا سكيفي. خاصني ندور الماكينه هذا ونمشي عاوتاني نجفف بيت النعاس نخويه باش الا جاي القلب خاوي. ونوريكم غير شويه منه باني ما نقادو عاد نوريه لكم كامل. دونك دزت ليا اريال د الماكينه، دزت خديت هذا الكبير في مره. هذا اريال هذا فيه 38 وحده ب 90 درهم. خديت هذا باش ندور لا ماشين صافي. بيان سور خديت لي بسكوي ديال لا سيمين. خديت هاد النوبه، خديت ميلكا. وخديت ميلكا، خدينا لو. وهذا ديو اللي كنقول لكم عزيز عليا كيعجبني. ما لقيتش ديو الاحمر، لقيت غير هذا المارون فيه دوبل كاكاو. قال لي السيد راه زوين احسن من الاخر. المهم انا نجربو ونرد عليكم. صافي خديت هذا. وخديت لقيتو جاب سباغيتي ديال لي زالك، سباغيتي كحله. هذه 25 درهم باش نطيبوها ان شاء الله بلي فروي دميغ وبلا صوص بلونش كتجي غزاله صراحه. خديت هذه. ما قلت لكمش لي بري ديال لي بسكوي وقيله ديو 15 لو 22 ولا 22 ولا 25. وهاد ميلكا 20. صافي جبت معايا الكوتي، جبت معايا الرغيفات، جبت معايا داكشي. راه قلت ليه ما ديرهمش لي فهاد الخنشه صغيره، قال لي لا راه يتخشاو. هو راه خشاهم سي فري ولكن مزاحمين. فوالا دونك خديت 5 ديال الملاوي عاديين اللي كلينا دابا واش غادي نخليهم لهاد الويكاند للفطور. وخديت 5 كومبلي. قلت ليه عطيني 5 ديال الملاوي بقاو لي غير 4 هو يزيدني وحده. قلت ليه صافي ماشي مشكل. شتي هادو البنات كي كيكونوا صحيين فني ديال الزرع. هما هادو. خديت هادو باش نديرو دابا الكوتي ولي بسكوي وصافي. دونك غادي نجمع هادشي، غادي ندير الماكينه تصبن. راه هي لهيا فيها الحوايج. غندير لها دابا اريا نصبنها. وان شاء الله منين يجي مول بيت النعاس راه غادي نصور لكم لقطات وانا طوندون نقادو كامل. وراه هي القريعه ديالي غسلتها البارح ديال لي بسكوي. هادي البارح غسلتها عاد عرفت راسي غادي ندوز نشري باسكو سالا غادي نستف فيها لي بسكوي. دونك ا توت الير. دونك فوالا لا ماشين انا يلاه درت هاد الدور. بغيت غير نوريكم فين كنظم انا هادو، ما كنخليهمش في لي بواط ديالهم. واخا دابا هذا صراحه خليته كبير ما توش يكفيني ولا لا. كنديرهم هنا. هذا كندير فيه هادو ديال لا فيسيل. هذا ها هو كندير مواتي هكا مواتي هكا. وكنديرو هنايا تحت البوطاجي، واحد فيه تيد واحد فيه دوك البونجات وداكشي. فكرتينا البنات هذا كنت خديتو داك النهاريات من بين هي هادي والبارح واقيلا هادي شي 2 جور زويون. كيرد لافابو والبوطاطو داكشي كيشعل وما غاليش. واش 12 ولا 10 ما مشاش بحال هكا. فوالا دونك غادي نزيد لهنا وندير هادو هنايا وهنا معكم. دونك فوالا ها هو كفاني. درت تقريبا دوك لي بياس كلهم يلا استعملت وحده. دونك انا كاينه 37 وحده ديال هادو وهادو ديال لا فيسيل. حتى ما خاصني نزيد منه، ممكن باقي ليا اللي يكفيني هاد الساعه. فوالا هادي ما درتش طريبي. هادي كنديرها هنا وندير هادي ديال لا فيسيل فوق منها. دابا نمشي نوجدو كويزداتين نديرو كوتي وهنا معكم. هنا
مات البيت وخويتو الماطلة فين وقفتها. الماطلة حطيتها تكيتها غير تما كاينه حتى يجي صافي. جففت غير الارض. نسيت ما دزتش عند ماما نجيب الشينيور، خاصني نبدل واحد ليطاجيره، خاصني نديرها نبدلها البلاصه، خاصني نديرها الفوق. صافي ها الصباغه اللي بدلت فكرتيني درت هاد خيال بلونك، هي بيضه مي خرجت بلونكاسي. بدلت الصباغه اللي كانت في البيت. البريزات كان عندي هذا اللي كيشعل الضو، هاد الفايفيان كان عندي هنا باش ما يطرقش ليا بلا تيت دولي. حولت وحده هادو اللي كنطلع ونهبط بهم الشرجم. دونك فوالا صباغه. واخا الصباغه الصراحه ما خرجتش ليا زوينه، ما عجبتنيش الخدمه ديالو، ماشي بحال اللي عندي الهيها راه هي في الكولوار باينه اكثر. واصلا خلى ليا واحد الطبعه راه هي تبان لكم الفوق شققات وزاد ليها ماش كيسميوه الديليو ولا ما نعرف شنو هذاك، على اساس غادي يرجع يكملها وباقي ما رجعش يكملها، مابقاش حتى هو تيجاوب في التليفون. واحسن حاجه شنو هي ان مول الناموسيه طابيسي كنعيط ليه، كنعيط ليه تا هو في التليفون ما كيجاوبنيش. دار معايا 8 قال كيجي. زعما هاد المعلمين والله حتى الفقصه. وصافي المهم انا وجدت البيت شفتو، دابا غادي نتسناه يجي. المهم الا جا راه غادي نوريكم ضروري غير شي شويه كي داير بد ما نقادو نوريه لكم كامل. دونك انا جيت جمعت الرغايف، درت كل خنيش كل جويجات في خنيشه، جوج عاديين هنايا وجوج عاديين هنا، ودرت جوج هنايا زرع وجوج زرع. راجلي بغاو اليوم ملويه عاديه خليتها عليه، انا قلت غادي نجرب الزرع، خليت لي وحده د الزرع وصافي. دونك هادو نديرهم في كونجيلاتور تنحتاجهم شي نهار اخر. دونك انا يلا وجدت الكوتي كيف ما كتشوفوا. درت اتاي بريريد ديالنا. هذه الرغيفه ديالي انا ديال الزرع. راجلي بغا ملويه عاديه، درنا ليه ملويه عاديه. هادو داك ياغورت ديال الشرقي، هذا ديال كوكو اناناس، داك اللي كنت وريتكم البارح وقيله فخيز كوليت فخيز، هذا كوكو اناناس. هنا كاين بسكوي ديو شوكدو بالكاكاو اللي وريتكم طوطالور، درت معايا من العكاري. هذا الكيك اللي جبته هو من العكاري ديال ميلكا. هنا درت لي كونفيتور فرامبواز مشماش فريز جو دورانجي لا بغا راجلي انا ما بغيتوش. درت شويه د الفاكهه، عرفتي الفاكهه من نهار ديال العاشوره داكشي اللي نقبنا منها باقا هي فريمون كنشريو شي حوايج غير باش نضيعوا فيهم الفلوس باش نتسناو درنا الفال. وهنا اللي بغى يدير في الرغيفه كاين هذا البيغ ديال الكاكاوات، كاين هاد الشكل تويكس كانوا جابوه مرجان، نوتيلا بلاتي ندوز ليكم. هذا كاين هذا كنت غتزوديك الخضر من الحكاري، خلاص لاباس كيغي والزبده اللي بغا الزبده. دونك فوالا هنايا كاين غير هذا ديال لي سيرفيت. دونك فوالا هذه هي الطويبله ديالنا ديال الكوتي. وفراسكم مازال كنعيط للمول الناموسيه ما كيجاوبنيش، دونك واحد 90% بان لي محال واش يجي اليوم. المهم ماشي مشكل، احنا غادي نشوف وقت ما جا ماشي مشكل. يلا توت على صباح الخير. صافا كي درتو كي صبحتو كلشي بخير. شو انا مصبحه لكم على روينه. شو كي صبحات لي الدنيا، ماشي كي صبحات انا اللي صبحتها بحال هكا، حيت الطلامط ديال الصاله والريدو داكشي كنصبنهم. جمعت حتى الزربيه ديال البيت الصغير ديك البيضات الفوق جمعتها باش نفرش الحمراء. شو على الدنيا كي دايره. وبيان سور كيف ما قلت لكم البارح ما جابش ليا بيت النعاس، كنعيط له ما كيجاوبنيش، وهذا الصباح كنعيط له ما كيجاوبنيش. ايوا هادو هما المعلمين. دونك انا ما مساليش اصلا نهبط عنده حتى الرباط، هاد الساعه ما مساليش، ومن هنا العشيه الا ما عيط لياش نشوف واش غادي ندير. صافي دونك انا نكمل التصبين ديالي. انا بغيت نرجع غير نهضر معكم باسكو حبست الفلوق البارح على اساس نوريكم، ما وريتكم والو لانه هو اصلا ما جاش.
دونك هاد الدنيا هنا كي دايره. شوف الساعه كي مقربله، الماكينه راه كدور. هنوريكم عاوتاني البيت الاخر كي داير. حيت لي زربيتو والمخاد وداكشي، خاصني غير نقرد شويه الحوفه ونردلو الزربيه ومسح الشرجم ونرد داكشي وصافي. هذا مكان. سلام. غنكون اخر مره صورت لكم كنت في كنخمل. دابا يلا هادي تقريبا 7 العشيه. ساليت ما ساليتش كلشي، ساليت الكثير. المهم باقي ليا شي حاجه، باقي الحمام والكوزينه هما اللي بقاو. ولبست جلابيتي وخرجنا. غدا نمشي نشوف سميتها هذيك كاسه ديال كيتي اجيون. نمشيو نشوفوا واش نلقى واحد. بلاتي نطلع الشرجم على ود الصداع مع الاوتوبوس. واحد لي زيتاجير كنت بغيتهم داك النهار لقيتهم اون ريبتور دو ستوك، قالك غادي يجيو في العيد وانا ما عاودش رجعت العيد. دابا راه فات هادي مده، دونك غادي نمشي نشوفهم واش جابوهم. صافي نضربو دويره ونرجعو عيطني بالتخمان. و بيان سور مول بيت النعاس ما جابوش وما كيجاوبش في التليفون، وانا ما ساليتش نهبط ليه صراحه. اليوم كان عندي تخمال ما ساليتش، ودابا باغا نمشي ندور شويه، باغا نمشي ما فيا ما يهبط ليه حتى وسط المدينه في الرباط. وصافي هذا مكان. دونك الا عجبتني شي حاجه تما نقدر نصورها لكم الا ما كانتش الدنيا عامره. وصافي وليت الدنيا شحال عامره. يلا وصلنا للكاسه. الكاسه هذه ماشي لا كاسه، ماشي ديال سونتر موغا على كيتاجيها، ولكن عامره بزاف. ما فهمتش. ها هما لي زيتاجير اللي بغينا جابوهم كاملين، جابو كاع لي كولور. ها هما حنا بغينا ديال لو بوا سميتو بحال الصالا مونجي، وداك البوفي اللي خدينا من عندهم بحال هذاك اللي الفوق. ها هو غنشوف، ولكن ما كايناش طاي كبيره. انا نشوف واش كاين شي طاي كبيره. بغيت بحال هادو اللي كيجيو فوق لي موبل، هادوك لي زيتاجير راه هما كيجيو زوينين. كاين ما لقيتش لا طاي اللي بغيت. كاينه هادي، هادي شي كتكون لا تيلي لتحت وهي كتجي لفوق، كيجيو زوينين. حنا يلا خرجنا من كيتي اجيون، خدينا ليطاجير زويونه صراحه. ديري لا بروموسيون كتبقى بشي 500 درهم، كانت بشي 500، ما ناقصينش بزاف. المهم مي ما كايناش بيان سور، عاد يطلبوها كتخلصيها. و لا ليفري ماشي لا ليفريزون، لا ريكوبيراسيون سامدي بروشان ان شاء الله. عاد ندوز عليها عندهم يجيبوها قالك من ستوك ديالهم في كازا. صافي ضربت دويره دغيا، عرفتي عامره مي زعما ما يبوك. وما فهمتش انايا واخا يكونوا كيعطيو شي حاجه فابور بزاف في الزحام. ما قدرتش نصور لكم صراحه حتى حاجه. عجبوني واحد لي بلا ديال الخشب زويونين، ندير لهم بروموسيون. خديت جوج تنوصل للدار نوريهم لكم، ولا بقينا ما عرفتش نسد معكم الفلوق هنا ولا تنوصل للدار ما عرفتش. المهم حنا دابا يلا خرجنا من عندهم. ما تعطلناش صراحه عندهم، ولكن غير من الحال. هذه 8:15 اصلا. حنا راه شي 7 عاد خرجنا من الدار. ما تعطلناش، عامره بزاف، ما عندك كاع فين الدور. ودابا غنمشيو ميغا مول نتعشاو صافي ونشدو الطريق للدار ان شاء الله. دونك حنا الا وصلنا لميغا مول نشارك معكم شي شويه تما الا ما كانتش حتى هي عامره. صافي ونسد معكم الفلوق. جو بونس تما كاينه، كنت بغيت نوريكم لقطه ديال بيت النعاس مي مالوغوزمون ما جاش. دونك سي با غراف، الا جابو غدا ولا هذا نهار اخر غنصورو لكم. هاتي حنا يلا وصلنا دابا لميغا مول. هبطنا نيشان لتحت، بلاصه الماكله، ولقينا بلاصه غير بزاز. مفهمتش انا هاد الزحام اللي كاين اليوم فين ما مشيت ديال لي جو سدو. حنا عاد جايين
وياه الناس عاوتاني دازين. تعجبني البوب كورن ديالو سورتو هادي كراميل. ناخذ واقيلا شويه ندي معايا. بلاصه البولينغ خاوي. كاينين غير الكراسه اللي خاويين، كاينين الناس اللي تحت كيلعبوا راهم. شوف هادي الناس قلبوا دابا على شي بلاصه فين نجلسوا باسكو يا ربي غتلقاو فين نجلسوا. هانت يا عامر دابا يا عامر ما نقدرش نصور عطوط على اوا جاب لينا الماكله. خديت مواتي سباغيتي نوار واخا شريتهم كومونديتهم فروي د مير، وخديت سالاد سيزار مواتي وهذا في لازان بولونيز. دونك حنا تمشينا سالينا، مشيت خديت انايا ياو درت فيه نوريكم، درت فيه سويتيز هما تيقولوا سمارتيز ولكن انا باينه سويتيز، وهاد ليغوم كوكا ومعلقه لصقات في الشوكولا نوار. هاد ليغوم هادو شفتو هاي عمرات بالشكلاط ليغوم شوكولا ولا صوص درت شوكولا نوار. دونك فوالا غادي نسد معاكم. دونك غادي نسد هاد الفلوق هنايا. واخا كنت بغيت نوريكم واحد جوج ديال لي بلا خديتهم من كاسا زويونين صراحه بروموسيون. صافي تنتوصلوا للدار ونوريهم لكم ونسد معكم الفلوق. يلا احنا يلا دخلنا دابا للدار. هادي الحداش قلت ولود باش نوريها لكم. شوف الحداش قلت ولود وانا غدا خاصني نفيق بكري عندي ما يدار. دونك ها هما شتي هاد لي دو زاس هادو لي دو اسيت ولا دي بلا هما عجبوني انا. تحط فيهم الماكله بحال دابا دي ستيك فريت روز ولا بتي بان خبيز رغيفه. المهم كل واحد ديالو. خديت واحد ليا وواحد لراجلي. غادي يجيوني حتى مع السالامونجي ديالي غيجيوني زوينين. دونك فوالا خديتهم من كاسا. ها لو بري اللي كانوا دايرين الواحد 230 هما 200 بلا 3 كومبارتيمون. هاد النوع ديال الخشب كيسميوه بولو. ديجا عندهم شي لعيبات اخرين حتى هما بحال هكا بهاد لا ماتير. دونك هادو ردوهم 99 درهم الواحد. دونك خديتهم بجوج تقريبا ب 200 درهم. صراحه داكشي علاش عجبني لو بري وخديت جوج. وليطاجير سامدي ان شاء الله عاد نقدر نشاركها معكم، عاد غادي ندوز عليها. دونك هنا جو بونس غادي نختم معكم دابا لا فيديو. نقول لكم تهلاو في راسكم على بروشين ان شاء الله. وإلا مشى تعجب ليا غدا السيد لا شامبر كوشي ولا شي حاجه راه غادي نشارك معكم شي لقطات. ونطوندون يلا تصبحوا على خير. بسلامه.